باش يبقى عندك الموتور كيمشي مزيان وكيدير la transmission ديالو مزيان ويبقى رطب. السلام خوتي المغاربه، اليوم غنهضروا على ال vidange. ال vidange كيفاش كنخدموه، كيفاش كنديروا le CVT، كنديروا l'entretien ديالنا ديال la transmission ديال ال moteur. C'est très important. المهم، واحد القضية في الفيديو، ما كنبغيش ندخل بزاف في les détails techniques parce que les niveaux sont différents. ما يمكن ليناش عاوتاني ندخلوا في التكنيك بزاف، نخربقوا البنادم ال code PIN ديالو. نمشيوها بشوية باش كلشي يفهم وتكون المعلومة واصله لعند كلشي، ياك السي عبد القادر؟ هادشي اللي كاين. صح. Donc هنا بالنسبة لينا غنهضروا اليوم على ال vidange وشنو كيدار في كل vidange. يعني كاين ال vidange 500 الاولى اللي هي عندنا هنا، كنديروا غير بالنسبة لينا هنا غير replace ديال الزيت. هي R يعني replace، هي R يساوي replace. ملي كتشوف C clean يعني كتنقي، ملي كتشوف I inspect يعني كتقلب ديك الحاجه، ملي كتشوف ال A adjust كتجوستي واحد الحاجه، وملي كتكون T ça veut dire راه كتزير واحد tight، كتزير واحد اللعيبه. المهم، هنا بالنسبة لينا في ديك ال 500 الاولى شنو كيدار؟ ها انتم اللي جيتو تشوفوا معايا باش نقراو هاد الطابلو. عندنا في ال engine oil كنديروا ال R، يعني كنبدلوا الزيت. فلتر الزيت راه فيها هي واحد الصفايه، كنديروا لها ال clean، يعني كنقيوها ب l'essence شويه. ال gear oil كنديروا لها ال replace اللي هي الزيت ديال البواطه، وغنوريكم كيفاش كنديروها. وعندنا ال battery solution كنديروا لها ال inspection ديالها، يعني كنشوفوا. وعاد عندنا ال bolt and nuts اللي هو البولونات والكروات، الا كان شي حاجة ما تزير راه كتزير في ديك ال 500 كيلومتر الاولى. هادو هما العمليات اللي كيداروا في ال 500. حنا généralement غنديروا جوج الحوايج. ما غاديش نديروا لكم vidange parce que ال moteur باقي جديد، donc ça sert à rien ورا ال vidange كلشي. غنوريكم غير ملي كيدار الزيت وكيفاش كيتقلب le niveau ديالو، ياك اسي عبد القادر؟ بالنسبة باش ديروا ال vidange ديال الموتور، هذا هو ال boulon. كنحلو هذا ال boulon، شي ساروت يكون مزيان، 17 pipe ولا شي 17. لانه علاش الدراري، واحد القضيه، راه هذاك راه boulon د الالومنيوم، ردوا معاه البال. الا درتي شي ساروت في الحلة الا كان شي ساروت عيان راه غيفوريه. يقدر يلاشي هاد دوك الحناك ديالو. من الاحسن بنادم يحلو بساروت يكون مزيان. وانا الدراري نصيحه، بحال هذاك ال boulon شريو ليه ساروت ديالكم، خليوه في الموتور. علاش؟ لانه هو غيكون عليه الدرك ديما وحلو سد. اللهم الانسان يكون عنده الساروت ديالو مضبوط، يوصل عند المعلم يقول لي خويا خدم لي بهذا الساروت، حل لي ال boulon ديالي باش يكون داكشي مضبوط. هذه النقطة الاولى. ملي غتحل كتهبط الزيت، راه كاين واحد الصفايه لداخل كتنقى بشوية l'essence باش كترجع مزيانه. انت سي عبد القادر حلو هذيك البلاصة اللي كيدير الزيت، الله يستر عليك. وكاينه واحد اللعيبة فيها بحال la jauge باش تعرفوها. هذه واحد القضية هذه ديال البلاستيك، من الاحسن بلا ما يبغي يحل يدير من ال pince باش ما يفرعاش، يدير لها شي طريف ديال الثوب ولا هذا ويحلها. Voilà، هنا ملي غتكبوا الزيت الدراري، ديروا الدواز ديالكم، راه كاين هذا ال niveau كيبان لكم هنايا، هو الشيء هاد الحروشيه خصها تكون مغطيه بالزيت. تبقاو تكبوا الزيت، راه هي كتهز تقريبا 900 مليلتر. ملي غديروا الزيت باش تاكدوا، تخليو الموتور حتى تهبط الزيت وخشيو هذا وزيروه بال vidange، عاد حلوة وشوفوا واش هاد الحروشيه كتبان لكم واش مغطوسه في الزيت ولا لا. هذا هو العبار باش كتعرفوا الزيت. الحاجة الثانية اللي هي normalement غديروها في ال1000 وفي 3000 ولا في 4000 ولا 5000 اللي غديروا vidange اخرى، هي la partie CVT. اجي معايا هنا السي احمد، الله يستر عليك. بالنسبة لل partie CVT، هنايا كنحلوا هاد الكارطيره هادي اللي كتشوفوها، هي كنحلوها كنحيدوها باش كنوصلوا les embrayages، اللي هو l'embrayage القدام و l'embrayage اللور وال courroie. ال courroie التقلاب ديالها ساهل. كنجي كنحل هاد ال courroie هنا، كنحلها كنشوف واش عندها، واش كتشقق من هنا، واش بدات كتحل ليا من هنا. Ça c'est important. Mais هادشي ال courroie راه هذا كنخدموا Power Link، ما عندكم ناس تخافوا الدراري، courroie راه ضراب معاكم. وحسب ال départ، الا كان بنادم كيحاول ما يطير وما تيجي داك ال départ الحمق. النقطة الثانية هو قضية ديال les galets. بالنسبة ل l'embrayage اللي قدام، هاد ال galet ذاك النهار درت واحد الحلقة وواحد خينا جاوبني، هو حريفي، قال لك لا ما ديرش la graisse، حقا la graisse غدير لك الغبرة، ومن غدير لك الغبرة غادي تخرج لك على l'embrayage. خويا، انا غنجاوبك في هذا الفيديو بسرعه. انا ما كنهضرك على la graisse، كنهضرك على هاد la graisse هذه. هي شوف هنا شحال مكتوب، 200 degrés، هاي 200 درجه. هذه la graisse تكون دايرة بحال الشحمه. هذه بيني وبينك الدراري، شريو الطويسه ديالكم شي 100 درهم والسلام، تخدم لكم حياتكم كاملة. كندير غير بحال هكا، كنشد شوية د la graisse، هي راه داير بحال الزبدة هي، كندهن هنا شويه، انت شتيها، هي تندهن، ماشي تندير داك la graisse بزاف. علاش كندهن هاد la graisse هادي؟ كندهنها من اجل واحد ال plan زوين، اللي هو شنو؟ باش ملي كنحط الكاليه ديالي، ملي كتبقى ملي كنكسير الكاليه كتخرج من بلاصتها. وتترجع. هذا الخروج والرجع ما تكاش ليا الكالي، غتصبر لي واحد المدة اكثر، غتضرب ليا في الطريق اكثر. هذه مهمه. الحاجة الثالثة اللي كنديرو هو هاد l'embrayage اللور هادو، normalement كنحكو شوية بالكاغيط حرش هاد الفريقشات هادو. علاش؟ باش ملي كيتحل هو كيعض ليا في هاد الطاسه هادي، وهادي مهمة انه ملي كيتحلوا هاد الفراقش هادو خصو منين يعض في الطاسه ما يلاشيش. هذاك ال lâchage مع الطاسه هو اللي كيعطيك الترعاد في ال départ. donc باش يبقى عندك الموتور كيمشي مزيان وكيدير la transmission ديالو مزيان ويبقى رطب، ماكينة كنعيطوا لها رطبه، خص هاد العملية يداروا الدراري. المهم ها انتم عرفتوا ال plan ديال ال vidange. المهم اللي مشى عند شي واحد، شوف les maisons ديالنا راه كيديروا هادشي، منين تمشي لعند شي واحد على برا ولا بعيد، والله يحسن العوان لكل شيء، حاولوا طبقوا هادشي اللي كنقول لكم باش الموتور ديالكم يدوم معكم لواحد المدة طويله. شكرا بزاف، خليكم معنا، غنديروا واحد النقط اخرين غنهضروا عليهم في الفيديو الجايين. السلام عليكم.